صح الدراري، الناس اللي تيتعلموا شي اغنية ولا تيتعلموا شي فراب وما تيعرفوش يغنيو مع ديك الاغنيه، فهمتي؟ اسهل واسرع طريقه باش انك تولي تتلعب ديك الاغنية وتغني معاها بلا حتى مشكل هو انك تجبد les cordes الاصليين ديال الاغنية ال originale، فهمتي؟ وتطلقها وتمشي معاها وتسمع المغني فين تيغني. ديما الموسيقى على حسب ال tempo ديال الفرابات اللي فيها كاينه دوم تاك دوم تاك، فهمتي؟ فاش كيبي يدخل كتسمع واحد دوم، داك ال kick تتسمع ديك بوف بحال ما هكا ولا دوم، المهم حنا تتسمى دوم. فاش كتدخل المغني يا اما كيدخل من بعدها او كيدخل من قبل منها، فهمتي الله؟ يعني انت بغيتي تمشي معاه، بغيت تسمع ديك الدخلة فين دخل، يعني دخل قبل منها، يعني بتقول بتغني انت عاد تضرب، فهمتي؟ بتغني عاد تضرب، دخل من بعد منها بتضرب عاد تغني، فهمتي؟ يعني ديما هادي بنتي نصيحة في وديك، يعني ديما انت بتشوف المغني كيفاش بدا، فهمتي؟ هادي اسرع واسهل وما كاينش شي حاجة من غير منها. هادشي اللي كاين. تحياتي.